السلام عليكم. انا الدكتوره العرش حنان، اختصاصيه في الامراض التنفسيه والحساسيه بمدينه الدار البيضاء. واليوم بغيت نهضر لكم على موضوع الساعه اللي هو التلقيح ولا الفاكسان ضد الكورونا فيروس. السؤال الاول اللي كيوصلني بزاف هو من الاخر، واش هذا التلقيح فعال ولا لا؟ والجواب هو الحمد لله. جميع الدراسات اللي داروها المختبرات او الاحصائيات اللي خرجوا بها الدول اللي سبقونا في التلقيح هذه تقريبا اكثر من شهر بينات بان كاين واحد الانخفاض مهم وملموس في الحالات الحاده اللي كانت كتخلي الناس الله يحفظ يموتوا او يدخلوا للسبيطارات بسبب الكورونا فيروس، ونزلات حتى حالات العدوى. يعني الحمد لله ملي ولاو الناس كيتلقحوا ما بقاوش كيتعداو بزاف بالكورونا فيروس، وهادشي الحمد لله كيبشر بالخير. السؤال الثاني اللي كيتطرح عليا بزاف هما شكون هما الناس اللي ما خصهمش يديروا التلقيح. هما النساء الحوامل والنساء المرضعات. كتبقى الناس اللي عندهم مثلا اعراض ديال ضربهم البرد، طالع عليهم السخانه، ضربهم الرواح، الكحبه عندهم عامره، هادو الناس ماشي ما خصهمش يديروا التلقيح، خصهم غير حتى يبراو عادي يمشيو يديروا التلقيح. وهي بصفه عامه حتى الناس اللي عندهم مثلا شي مرض مزمن وجاتهم الحاله الحاده ديالو، مثلا شي واحد فيه الضيقه وتزير، عنده داك لا كريز دازم، عنده داك النوبه الحاده ومزير التنفس ديالو، راه غيخلي راسو تيبرا، عاد غيمشي يدير التلقيح ديالو. الناس اللي عندهم مثلا كذلك امراض القلب، الا جاتو نوبه قلبيه حاده راه حتى غادي يبرا عاد يمشي يدير التلقيح ديالو. كيبقى واحد السؤال مهم اللي كيطرح ليا بزاف عاوتاني، هو الناس اللي عندهم الحساسيه ما خصهمش يديروا التلقيح، وهذا معلومه خاطئه. الناس اللي عندهم حساسيه ديال النيف، مثلا غينيت الرجيك كيحكوا نيفهم، الناس اللي عندهم حساسيه ديال العينين، ديال الحلق، ديال الصدر، الربو ولا ضيقه، هادو ناس اللي ما كاين حتى شي عارض انهم يديروا التلقيح. شنو هما الحالات ديال الحساسيه اللي ممكن ان خص يتخذ معاها واحد الاحتياطات كبيره من طرف الاطقم الطبيه، يعني من طرف الاطباء؟ هما الناس اللي فايت فيهم داروا واحد لا رياكسيون سيفير، يعني داروا واحد الحاله حاده وخطيره ديال الحساسيه، يا اما دخلوا في غيبوبه، يا اما تخنقوا لدرجه انهم كان ضروري خصهم يديروا لانتوباسيون، يعني الله يحفظ يتنفسوا تنفس اصطناعي، او الله يحفظ تحرق لهم الجلد ديالهم، داروا اون توكسيديرمي. هاد الناس هما اللي فعلا وجب الاحتياط معاهم، وديك الساعه كاين واحد البروتوكولات خاصه للتلقيح بالنسبه لهاد الناس هادو. اما الحساسيه تقول لا فيا الحساسيه ما نديرش التلقيح، هذه معلومه خاطئه. او كنشوف عاوتاني واحد المعلومات خاطئه، لا الناس اللي عندهم امراض مزمنه ما يديروش التلقيح. لما نعطي التلقيح اصلا ندير في الدرجه الاولى راه الناس اللي عندهم الامراض المزمنه، لان هاد الناس هما اللي الله يحفظ كتجيهم هذوك الحالات الصعيبه اللي كتقدر تؤدي للوفاه او العواقب وخيمه على الصحه. اذا هاد الناس هما اللي خصهم يديروا التلقيح في الصفوف الاولى. السؤال الثالث اللي كيطرح عليا بزاف هما شنو هما الاعراض الجانبيه ديال التلقيح. خصكم تعرفوا بان بزاف ديال الناس الحمد لله راه ما كيحسوا بحتى شي اعراض جانبيه، وبعض الناس كيقول لك بان جاهم الم في الموضع ديال الشوكه فين ضربوا لهم الشوكه، او لا واحد الالم في الراس، شويه ديال العيا بحال الاعراض ديال الرواح، ولكن هاد الاعراض الحمد لله كدوز دغيا وما كتطولش. السؤال الرابع اللي كيطرحوا عليا الناس بزاف هو المده ديال المناعه اللي كيعطيها التلقيح. هذا السؤال باقي الدراسات جاريه فيه، لان ما كاينش واحد الجواب قار وديفينيتيف في هذا الموضوع هذا. دونك ان شاء الله مي غادي يكونوا دراسات اللي غادي تعطي واحد المده كلشي متفق عليها غادي نقولها لكم، ولكن بصفه عامه العلماء متفائلين وكيقول لك بان المناعه تقدر تمشي 3 سنين، وهذا الشيء اللي كنتمناو باذن الله. بالنسبه للناس اللي داز فيهم كورونا واش يتلقحوا ولا لا؟ الجواب هو نعم يتلقحوا. بالنسبه للناس اللي جاتهم حاله خفيفه كيتلقحوا مورا شهر، وبالنسبه للناس اللي جاتهم حاله صعيبه كيتلقحوا مورا 3 شهور. وبالنسبه للناس اللي كيسولوني بالنسبه للتلقيحات الاخرين بحال مثلا التلقيح ديال لا غريب، الانفلونزا، او التلقيح ديال ليباتيت ولا ديال البنوموكوك، واش غنخلطوهم مع التلقيح ديال الكورونا فيروس؟ الجواب هو لا. خاص تكون ما بين التلقيح وتلقيح واحد المده تقريبا ديال 15 يوم كافيه باش نقدروا نديروا تلقيح واحد اخر. الناس عاوتاني باغيين يعرفوا شنو هما الانواع ديال التلقيح، شنو هما التلقيحات اللي خداو المغرب، هادشي ديال لايغين شنو هو. انا نشرح لكم بعجاله شنو هما الانواع ديال التلقيح. خصكم تعرفوا بعدا شنو هو المبدا ديال التلقيح. التلقيح هو حنا ربي عطانا المناعه بحال الجنود بحال الجيش، وعندها واحد الاسلحه. الا بغات تقتل العدو ديالها اللي هما الجرثومات والميكروبات والفيروسات، خاصها توجد لكل فيروس السلاح المناسب ديالو. باش توجد السلاح المناسب ديالو خاصها تكون عارفه مناطق مكامن الضعف ومكامن القوه فيه. اذا هو الا جا دخل ليها الجسم ديالنا لاول مره ما تعرف فيه والو، تقدر تكون المناعه ما كافياش وما عندهاش واحد الجواب كافي انها تقاومه، وداكشي اللي كيطرا للناس اللي ما كيقدروش يقاوموا هذا الفيروس. باغ كونطخ
الا حنا دخلنا ليها المعلومات الكافيه عبر التلقيح كتكون موجده الاسلحه باش ملي كيدخل داك الفيروس كطاكيه وكتقتلو. التقنيه الاولى باش المناعه كتعرف على الفيروس هي كنشدو داك الفيروس كله كنبقاو نضعفو فيه حتى تقريبا كنقتلوه وكندخلوه للجسم بطريقه انه ما غاديش يدير داك التعفن، ولكن المناعه كتاخذ المعلومات اللي خاصها منه. هذه هي التقنيه اللي اختار لابوراتوار سينوفارم الصيني انه يستعمل، والمغرب خدا من هذا التلقيح. التقنيه الثانيه هي بدل ما ناخذوا الفيروس كامل كناخذوا غير ديك لاكارت ميموار، غير داكشي اللي خاصنا منه. وهاد لاكارت ميموار هي لايغين او لي سبايكس. هاد لايغين يا اما كندخلوه نيشان الجسم، وهذه هي التقنيه اللي اختارها لابوراتوار فايزر وما عمرها ما تجربت عند الانسان قبل. وهذا الفاكسان كيتستعمل خاصه في اوروبا، ما خديناش حنا في المغرب. اولا كنشدوا داك لايغين وكنشدوا واحد الطاكسي اللي غادي يدخلوا لينا الجسم، وهذا الطاكسي هو واحد الفيروس اللي عارفينه حنا ما غاديش يضر لينا الجسم ديالنا. وهذه هي التقنيه اللي اختار لابوراتوار استرازينيكا واللي المغرب خدا من هذا الفاكسان اللي هو الاكثر مبيعا في العالم. اذا باش تكونوا مطمئنين هادشي راه ما كيلعب لا على لا دي ان ولا حتى شي حاجه، هادشي غير كيمكن المناعه ديالنا باش تكون فعاله في المقاومه ضد الفيروس. باش ان شاء الله نكونوا الامل ديالنا كاملين هو اننا ان شاء الله نستعدوا حياه طبيعيه، نجلسوا مع بعضياتنا، نفرحوا مع بعضياتنا بلا تباعد اجتماعي، بلا حجر صحي، بلا ماسكات، بلا هاد الاحتياطات كاملين. خاص على الاقل 60% ديال لا بوبولاسيون ديال الشعب انها تلقح. اذا توكلوا على الله، وكما كنقول دائما الله يحفظنا ويحفظكم جميعا. وإلا كان عندكم شي اسئله خفتوا من ان الامراض اللي عندكم ما توافقش مع الفاكسان، دائما سولوا الطبيب ديالكم من الاحسن قبل ما تاخذوا قرار. مع السلامه.